هو انتم عندكم تاريخ؟ والله خبصونا بالمقاومه مالتكم، اجى الدرع راح الدرع، طقينا الدرع. غبقوا وبالفوح. اذا احنا ما عندنا تاريخ يا عندنا تاريخ. عمي يكفينا فخر خلينا تاريخ. بوقت عركة كبيرة وشحة اسلام انت عارك للصبح ويا الرتل قوم، من كانت الوادم مغرب تنام، فشك تنكت لها السهدوم من السود، وبعد بينا مراجل ذيك الايام، علم واحد قبل بالمقبره يصور، عذرا وين كانت هاي الاعلام؟ احسنت. من ضربه والقبه انضمت الروس، وكثر ما دنقوا عبان اقزام، ولان كان الامام المهدي موجود ويانا الموت رقضت شايل الاعظام. اي عمي قبل كلمة السبع شحت بالحلول، وعافت علو شردت بعض الاسلام، صمت النجف تسمع ون القبور البقوا بالسهل الاسود واهل الالثام. خلصت الحرب قلت انتج شواي، ولم نسمع النخوه وصوت الايتام، الجرف عامر لصاحا وين الاولاد؟ جروا شيلت ولا فزعة اقسام. افا ايش قالوا لهم جيش الامام؟ افا افا يا يمه عدل الشيله جينات، زلم سمران من دخان الخيام، على صوت الدمق يدهروا بالروس، من بعيد تسمع صكة الهام، من نعارك صدق ما عندنا تمثيل، ولا مثل البعض شغلتهم افلام، السرايا ويا رشكهم يعدل الميل، سويعة وحرروها عن جيش الامام، سويعة وحرروها.